السلام عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. عيدكم مبارك سعيد، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله. اليوم رجعت معكم في نهار جديد وفيديو جديد. توحشتكم بزاف وغبت عليكم بزاف، سمحوا لي. غير مع الوقت كنت صورت قبل رمضان وكان عندي الضغط بزاف والشغل، وعاوتاني من رمضان كان عندي ظروف صحية والطبيب، ودابا رجعت معكم عاد كتاب ورجعت معكم. سمحوا لي بزاف. وانا هاد القناة كنت بغيت زعما نسمح فيها، عاود رجعت على حسب فيها زعما الخدمة بزاف، وكنعمل المجهود ديالي زعما باش نبين لكم شي حاجة مزيونه، وكنعمل المجهود ديالي بزاف معكم. وانتم المشاهدين ديالي كنبغيكم بزاف وشكرا. ودابا انا رجعت معكم باش نعمل معكم عاوتاني الشهيوات د الصيف ان شاء الله يا ربي، وباقي بزاف ان شاء الله يا ربي نشارك معكم. الله يخلي لي غير الصحه، دعيو لي بالصحة وصافي. انا الحمد لله دابا مزيانه شوية الحمد لله. ودابا انا رجعت معكم، شجعوني وشي كومونتيرات مزيونين. دابا انا باقا ما نزلت معكم والو، ان شاء الله يا ربي غنزل معكم الحاجات اللي باردة بحال شلاضه. قولوا لي نتوما عاوتاني شني عن نشارك معكم. ايوا صافي الحبايب ديالي، انا كنبغيكم بزاف خارج المغرب وداخل المغرب، وشكرا اللي كتشجعوني وكيعيطوا لي حتى المتتبعين ديالي في التليفون وكيقولوا لي شحالك ما نزلتي، وكنقول لهم شكرا. وشكرا للمتتبعين كاملين، شكرا للمتتبعين ديالي كاملين، كنشكركم والسلام عليكم. نرجع معكم ان شاء الله بشي شهيوه او لا، المهم اي حاجة غنشاركها معكم، والسلام عليكم.